اليوم جيت نبارطاجي معكم لو gâteau d'anniversaire que j'ai préparé pour l'anniversaire ديال ولدي غالي. Il a tourné 5 ans. Donc on a préparé un gâteau à la maison. Pour ce faire احتاجينا les ingrédients الآتيين: 4 œufs, 100 g de sucre semoule, 100 g de farine et 20 g de cacao. بالنسبة للكاكاو ولا فارين كانوا تاميزي غير pour éviter هذوك لي غرومو. هنا كنبداو كنفقصوا البيضات ديالنا هما الاولى، كنزيدوا عليهم السكر ديالنا 100 g de sucre وكنضربوهم مزيان بالضراب الالكتروني jusqu'à ce que le volume double. من بعد عاد كنزيدوا لا فارين ديالنا وكنزيدوا لو كاكاو. انا بالنسبه لهاد لاباط هادي قسمتها على جوج لحقاش لو غاتو ديالي فيه دو نيفو، دونك احتاجيت دو 5. استعملت دو مول pour ce faire و على دان غاباري خديت القياس ديال لاباط ديالي. دونك ما صايبتش ان سول كيك وعاد قسمته على جوج، عمليه شويه صعيبه. هذه غتجي سهله بكثير. درت دو مول، لا كونتيتي ديال لاباط ديالي قسمتها على دو مول، ومن تما عاد بالاستعمال ديال لو غاباري جي تراسي لو نيميرو 5 في chaque génoise. عاد جي رياليزي لو كيك ديالي. دونك انا بحال اللي كتشوفوا كنطرب مزيان وهاد لاباط هادي راه كتجي تري ليجير وكتجي غزاله. هاد لا جينواز راه ما فيها لا حليب ولا زيت، ما فيهاش ميم با اون لوفور شيميك، وكتصدق زوينه. ولو طون دو كويسون ديالها قصير بزاف، خدات لي انا 10 مينوت بوغ اتر بريباري. هنا بحال اللي كتشوفوا لاباط ديالنا وجدات. غادي نحاول نيطاليها في لو مول ديالي بحال اللي قلت لكم كنستعمل دو مول. هنا واحد لاستوس صغيره، صبعكم دهنوه بشويه ديال الزبده وحاولوا باش تثبتوا داك لو بابي كويسون في لو مول ديالكم بالزبده باش ما يتانغولوا لكمش ملي تجيو تخويو لا بات ويوندوماجي كلشي. هذه اون بيتيت استوس اللي بغيت نشاركها معكم. عاوتاني كنرجعوا لا جينواز ديالنا كنيطاليوها سان ابلاتير. ما تحاولوش تابلاتيسيو لحقاش الا حاولتوا تابلاتيسيو جهه غتجيكم طالعه وجهه غتجيكم هابطه. دونك بهذه الطريقه هذه غير اون ايطال ليجيرمون. وعلى هذاك لو غاباري ديالنا نيميرو 5 اللي وجدناه كناخذوا العبار واش مازال خصنا نزيدوا لاباط في الجناب او لا سي بون. دونك انا هنايا كان خصني مازال نزيد شويه ديال لاباط في الجناب بور كوفرير داك لو غاباري. واستعملت هاد لاباط هذه بحال اللي قلت لكم على جوج سور دو مول لانه احتاجيت دو 5 لو نيفو الاولاني ولو نيفو الثاني. دونك دابا جو كرو كو سي بيان. لا بات اللي بقات لي غادي نخويها في لو مول الثاني و جو في انفوري لي جينواز ديالي في ان بلا ان فور بريشوفي على 180 بور اون دوري ديال 10 مينوت. دغيا كطيب وكتجي تري ليجير وكتجي زوينه بزاف. كنتمنى منكم انكم تجربوها. هاد لو غاتو هذا اي trop facile à réaliser، ما كياخذش الوقت بزاف، ولو روندو اللي كيعطي كيجي زوين بزاف. هذا لو غاباري ديالي بحال اللي كتشوفوا على دان كوتو. جو في ديكوبي هاد لا جينواز ديالي سو لا فورم دو نيميرو 5. pour concevoir هادشي راه سي très facile. bien sûr j'ai tracé un numéro 5 plus simple que ça y a pas. وعاد على دي سيزو قطعت نمره 5 ودابا بلاصتها جو لي بوزيسيوني في لا جينواز ديالي وكنحاول نقطع لو كوتو ديالي وكنزول داك الاكسترا. عاد كنحاول نزول لو نيميرو 5 ديالي لو بابي كويسون. الاستعمال ديال لو بابي كويسون هنا مهم جدا. راه الا ما استعملتوش البابي كويسون غتلصق لكم لا جينواز ديالكم في لو مول. من الاحسن تستعملوه وزعما باش تصدق لكم لاباط زوينه وما تلصق لكمش وتعطيكم الطور استعملوه. هنا بحال اللي كتشوفوا لاباط سو ديكول تري فاسيلمون. هذاك الاكسترا ديال لو كيك تقدروا تستعملوه في حاجه واحده اخرى اولا ما تستعملوش تو سامبلومون اولا تو سامبلومون تخبعوه الاستعمال الالتيريور في الكونجيلاتور. راه تقدروا ديروا حتى هاد لوبسيون هادي. هنا بحال اللي كتشوفوا هنا كنقطع لو نيميرو 5 ديالي كنتخلص من الاكسترا ديال لا جينواز. ودابا غادي نحاول نديكولي لو نيميرو 5 ديالي من لو بابي كويسون. بحال اللي كتشوفوا عمليه جد سهله. ديروها هي بشويه وهي بالمهل باش ما تهرس لكمش لا جينواز ديالكم. بحال اللي كتشوفوا راه ça se décolle très facilement. انا دابا جو في بوزيسيوني لو نيميرو 5 ديالي في لو بلا دو سيرفيس حطيته. غادي ندوز باش نصايب لو نيميرو 5 الثاني اللي هو لو نيفو الثاني.
وaprès je vais imbiber le jus d'orange, la boîte pardon la génoise ديالي بjus d'orange pressé à la maison bien sûr. تقدروا نتوما ديروا الماء بالسكر أولا تقدروا تاغوماتيزيو هذاك الشي بشي اللي بغيتو. دونك هاد الخطوه هذه مهمه بزاف. سا اتوندري لو كيك ديالكم وتا ملي كتحتفظوا به في الثلاجه ما كيقصح لكمش لو لوندومان الا بغيتو تكونسوميوه كيبقى رطب وكتبقى هذيك لاباط ماشي فازقه ولكن كتجي تري تري طونطر كتجي زوينه. دونك هنايا انايا غادي ندوز باش نوجد لا كريم ا باز دو ماسكاربون ديالي. احتاجيت 250 غرام دو ماسكاربون، احتاجيت لو سكر انا استعملت غير 20 غرام دو سكر، وحتاجيت 30 centilitres pardon de crème liquide. Je vais battre كلشي بلو باتور الكتريك حتى نحصل على قوام اون كريم. هاد لا كريم ا باز دو ماسكاربون كيجيو غزلان بزاف، كنتمنى منكم تجربوهم. وكيجي لو كيك كيجي تري تري ليجي ولا كريم كتجي ليجير اوسي وكتجي زوينه بزاف. كنتمنى كذلك انكم تجربوا شي حاجه بحال هذه وانكم ترياليزيو ان كيك بحال هذا كي جوست فاسيل و لو روندو ديالو اي جوست مانيفيك. دونك هنايا انايا كنطرب مزيان لا كريم ديالي حتى كيتجنس لي كونديمون كاملتهم مزيانين. كنديرها في لا بوشادوي وعاد جو في بوشي هاد لا كريم ديالي في لو كيك ديالي. بالنسبه لابوشادوي ما تحاولوش تعمروها بزاف، بقاو كديروا غير شويه بشويه سينو راه غادي يفيض لكم داك الا درتوها بزاف ملي غتعقدوها غادي يكون واحد لاكسي ديال لا كريم اللي غيبقى كيخرج لكم. دونك انايا هنايا حولتها لابوشادوي. عمليه جد سهله بيان سور. استعملت واحد الكاس حطيت فيه لابوشادوي ديالي عمرتها. بحال قلت لكم ما تعمروهاش بزاف، الا عمرتوها بزاف غتبقى كتديبوردي لكم. هنايا شديت لو بروميير 5 ديالي، j'ai poché la crème, زوقته بدي fruits finement coupés وزدت من فوق منه le deuxième niveau ديال le numéro 5. هنايا je poche toujours la crème à base de mascarpone اللي كتجي غزاله بزاف. عمليه جد سهله بحال اللي كتشوفوا وكي نو دوموند زعما با واحد لينيرجي كبيره ولا واحد المعرفه في لاباتيسري كبيره بحال اللي كتشوفوا. لا بوشادوي راه كتسهل العمليه. جو في كوفرير كاع لو نيميرو ديالي 5 وغادي نرجع ابري الا بقاو لي شي خويات في لو كيك ديالي غادي نعمرهم. عمليه جد سهله كذلك. هنا ملي كنبوشي لا كريم ديالي في لو كيك كندخلو للثلاجه لواحد المده ديال 20 ا 30 مينوت حتى كتشد هذيك لا كريم في راسها باش ملي نزوقها من الفوق بلي فروي ما تعجنش هذيك لا كريم. هنا بحال اللي كتشوفوا عمليه جد سهله. هنا كنرجع باش كنعمر الخويات اللي عندي في لو كيك بلا كريم وبحال اللي قلت لكم غادي ندخلو بور اون دوري دو 20 ا 30 مينوت للثلاجه حتى كتمسك لي ديك لا كريم مزيان. عاد كنخرجو وكنزوقو بلي فروي دو سيزون اللي بغيتهم. دونك الكيك ديالنا ها هو دا موجود، غادي ندخلوه للثلاجه ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. هنايا لي 20 مينوت ديالنا ديال الثلاجه سون باسي. انا استعملت هي 20 مينوت، تقدروا تخليوه حتى 30 مينوت غير باش كتمسك لكم القوام ديال ديك لا كريم وما كتهبط لكمش ملي كتحطوا فوق منها الشمع اولا فوق منها الا بغيتوا تزوقوها بدي فروي ولا دي شوكولا اولا الاخر. المهم انايا هنايا سوقتها بهاد لي فروي هادو دي فروي دو سيزون ومي زانفون عزازين عليهم هاد لي فروي. دونك هنايا كان نديكوري لو كيك ديالي بهاد les fruits finement coupés. وعاد après je vais ajouter شمع ديال لانيفرسير. المنظر ديال هذا الكيك كيجي زوين بزاف وهو راه بحال اللي قلت لكم ان كيك تري فاسيل ا رياليزي ولا كريم ا باز دو ماسكاربون كتجي زوينه بزاف. كنتمنى منكم انكم تجربوها وكذلك تجربوا هاد لا جينواز هادي كتجي غزاله بزاف وكطيب دغيا لو طون دو كويسون ديالها il ne dépasse pas 10 minutes و كتصايبوا شي حاجه زوينه وشي حاجه لذيذه كذلك. دونك انايا لا ديكوراسيون ديالي ديال لو غاتو ساليتها هذا هو لو نيميرو 5 ديالي. هنا زدت الشمع بلوتو ديال لانيفرسير. زدتو بلو تيم ديال بوكيمون، انا ولدي عزيز عليه البوكيمون. دونك هذا لو غاتو كان برعايه البوكيمون بحال اللي كتشوفوا راه يا بليزيور كاركتير. درت 7 ديال الشمعات وهادشي اللي كاين. لو كيك كان زوين بزاف. كنتمنى منكم الى عجبكم الفيديو
تضغطوا على زر الاشتراك لايك وما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم، وكنتمنى كذلك الى عجبكم المحتوى ما تيزيتيوش باش انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو.